نيفين، أنا خايفة عليك، انتبهي لنفسك، لا توصلي للمكان بيدك ترسمي طريق عذابك. بالحلقة القادمة. أريد من عندك تنفذين اللي تسمعيه من عندي. أنت هنا تحت رحمتي ورحمة الست أمل. منعطف جديد، دليل الحب والصراحة راح تغير الخطة. أحبها. أم بديلة، الليلة 7:30 بتوقيت بغداد على MBC العراق. رمضان يجمعنا.